السلام عليكم، راح نقدم لكم واحد الموهبة تاع كره القدم. هذا الطفل صغير نشوفوه يلعب زين وما يلعب زين، قدرنا نلعب زين ونشوفوه. هيا يبدا. هاي المسؤولين، هاي المسؤولين وش راه كاين عندنا ان شاء الله. هذا في الانجليز ما كانش، في الانجليز والله في الانجليز ولا ما يسحق كاع. ها اغزر gaucher. ايه الله يبارك، à droite و gauche كاع الله يبارك. ها رامي عاود عاود روح. انا حارس على يا رواحنا رواحنا. خل عليه اسكت، خل عليه. روح روح ليه روح ليه. واحد روح ليه واحد. هيا روح. نحلو نحلو نحلو. رامي مع من تلعب تايا؟ نادي سريع. سريع الجلفة؟ ايه. مع من حاب تلعب؟ بارادو. بارادو؟ ايه. ان شاء الله يا اخويا، ان شاء الله توصل هذه بارادو ويلعبوك وتروح بعيد ان شاء الله، بعيد بعيد. قيدوها.